نعمل وصفه تانية لذيذه كده وموفره قوي. عندي حته لها كام حته لحمه كده، انا خدتهم استلبتهم الوصفه دي صراحه يعني، ورحت مقطعاهم زي الشاورما. تمام، خدت من الستيك كده قطعتين وقطعتهم زي الشاورما كده. معايا معاهم ايه بقى؟ بصل مقطع كده بشكل، طبعا بصل مفيد. معايا فلفل رومي، معايا بطاطس محمره، وشويه دبس الرمان، بهارات، ملح وفلفل، بس كده. بصي بقى كميه قطعتين اللحمه اللي انا خدتهم دول. نسخن بس قوي بقى عشان ايه، نسخن قوي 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 عشان نديها الصدمه. تمام، دي هتبقى شاورما بالبطاطس، يعني البطاطس المحمره دي هتبقى كانها قطعه من قطع اللحمه بطعمها. هوريكم دلوقتي. هناخد بس شويه زيت هنا كده عشان الشاورما، او دهن، او دهن مع زيت، كام حته دهنه كده او كام حته حلويات بتبقى فيها تحفه. كام دهنه من عندك كده، من اي حاجه او قطعه لحمه يكون فيها دهن، خدي منها الدهن الرفيع دوت. عندك ليه حطيها، لو بتحبوا يعني الحاجات دي حطيها في الاول كده مع الزيت وسيبيها تسيح شويه. دي بتدي، بتنقل بقى، بتخلي الاكله غنيه جدا. بس اللي ما بيحبهاش شويه الزيت. اللحمه دي بحط عليها، ركزوا معايا هنا، شويه الخل، ويا سلام لو في ميه بصل برضو، حبه صغيرين قوي، معلقه ما دام فيه، ما فيش خلاص مش مشكله، هي حبه الخل يعني، مش لازم اعمل ميه بصل مخصوص. انا خدت شريحتين من اللحمه قطعتهم، والله زي ما بقول لكم كده، مش جايبها مخصوص ولا حاجه. انا بعمل وصفه طلعت منها بالتانيه عشان ايه، اللي حابب يغير، عايزه ازودها قوي، يعني القطعتين دول هياكلوا العيله كلها. لان بص اللحمه قد ايه وبطاطس قد ايه، كل البطاطس دي هتتحط هنا، وكمان البصل والفلفل كل ده هيرمي معايا كميه كبيره جدا. حابه تحط طماطم كمان مقطعه حطي. لا مش دلوقتي، طحينه ممكن بقى في الاخر بقى، لو عايز تحط طحينه حط طحينه. وانت بتتريق ولا ايه حضرتك؟ انا حطيت يا دوبك ميه البصل والايه وشويه خل، وممكن شويه خل بس. عايز طحينه في الاخر خالص طبعا حط عادي طحينه براحتك بقى مع السندوتشات بقى براحتك. هسيبها لك، هسيب لك مطلق الحريه. لا اذا انا هعملها بالبطاطس محمره، يعني حمرت هنا كام بطاطس حلوين كده وهحطهم عليها ياخدوا بقى من طعم وريحه الشاورما، بس في الاخر يعني عشان ما مش عايزاهم يبوشوا. انا عايزاها تبقى هي محمره زي ما هي كده، بس واخده من ريحه الايه، الشاورما. تمام، هنحط بس بهارات بقى هنا كده، سنه بهارات، قول له دي اهي اي خدمه، ملح وفلفل. شوف بتيجي تعوزني في الاخر برضو. حطش برضو حط شويه طحينه كده، جوز الطيب لو حبه كده. بهرناها خلاص، ملح وفلفل، لزقت شويه سيبيها هتفك لوحدها. البصل، بص بصل قد ايه، ويا دينا، والفلفل الرومي، وناخد بقى ايه من اللحمه كده ونقلب، ندبل شويه الخضار ده يدبل شويه، ملح وفلفل تاني وبراحتنا بقى. بص شويه كده كمان ندبل الخضار ده، ده بقى في السندوتش طعمه تحفه. انا ممكن بس اديله ايه، مش عايز احط بيضه دهنيه تاني، فهديله اديت كتير التوم، شكرا، هديله سنه ميه للشاورما دي، سنه ميه مش هديها مادة دهنيه تاني، سن كده معلقتين ثلاثه بس عشان ايه يتبخر، يتبخروا. ممكن اديها كمان ايه حبه الطماطم دول يدونا بس شويه صوص صغير كده. مش اصل انا بص شاورما قد ايه ما شاء الله، ولسه ولسه
اهي بصوا بيدبل بقى كده اهو حبه الميه دول اللي انا حطيتهم، دبلوا لي الايه الخضار، بس عايزاك سنه كمان يدبل، سنه كمان. بصوا بقى راح يا عيني، راح اهو مفيش. بصوا بقى احنا هنا خلصنا اهو. طب انا هحط هنا دبس الرمان، عايزه تحطي حطي، مش بتحبيه ما تحطهوش، احنا ممكن نكتفي من كده وهننزل البطاطس المحمره عليه وخلاص. طب اضافه دبس الرمان هحطها دلوقتي لو انا عايزه احطها، ماليش فيها ومش عايزاها وعايزاها بلدي كده زي ما هي، لان هنا دبس الرمان هينقل حته شامي سنه كده. طب انا مش عايزاه ومش عندي، خلاص مش مهم، هنروح حاطينه زي ما هو كده وحاطين عليه البطاطس المحمره. طب انا عايزه احطه وبحبه، هروح حاطاه كده دلوقتي. حطيت حوالي 3 معالق كبار، واروح حاطه بقى ايه كميه البطاطس دي كلها. واقلبها معاها. طب ما تحطيها تقديم معاها، لا كده احلى. كده احلى، كده البطاطسيه المحمره دي واخده بقى من طعم الشاورما مع دبس الرمان مع كله احلى من التقديم جنبها. ما احنا على طول بنقدم جنبها، لا خليكم بقى كده احلى كتير. والسندوتش بقى يتعمل بقى ايه وانت بتعمليه، الخضار مع اللحمه مع البطاطس المحمره، بس خلاص دي تتشال ما تتحطش تاني كده، يعني على طول اول ما ننزل تقليبه واشيل. تمام. بصوا حبه اللحمه اللي كانوا في ارضيه مش باينين من ارضيه اللي ده، مين قال لك الكلام ده؟ اهي لحمه دي ولا مش لحمه؟ لحمه دي ولا مش لحمه؟ عايزه اقول لك بقى طعم الخضار احلى من طعم اللحمه اهو.